كان حولي كذي خسيت. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ الله يحفظكم ويستركم. هاد الفيديو هذا ورثته من الوالد الله يرحمه ويرحم المسلمين. لا حيت حنا بلادنا معروفة بالبنديره خوتي، حنا اصلنا ازور النخايا مازيغن قحلان تيسيني والو. يبا يرحم ربي يرحم المسلمين الجميع. كان هو كيضرب البندير العيساوه سيدي بن عيسى شايل لها الشيخ الكامل، هو كان كيدير هذيك الحضرة، هو الشيخ ديالهم ديال البندير. وعمامي الله يرحمهم حتى هما كانوا كيضربوا البندير، العيالات ديال عمامي، المهم عمامي كلهم. ايوا وتا حنا اللي قال هذا تبعناهم، حتى حنا كنعرفوا نضربوا البندير. وبا الله يرحمه كان كيضرب الحضرة ديال عيساوه كيقول والزاويه. هادشي اللي كاين اخوتي، والله يفرحكم والله يخليكم دائما فرحانين. ايوا بغيت ننشط معكم شوية اخوتي، غنيت بالشلحه وغنيت بالعربية، والله يحفظكم ويستركم والله يخطيكم، الله يعمر قلوبكم بالفرحه والله يفرحكم ويفرح وليداتكم. السلام عليكم.